قلت وأكررها اليوم في الجزائر، من أفضل أكثر اللحظات تأثيرا فيه حينما أرى في المباريات الرياضية على وجه الخصوص كيف يرفع التونسيون والجزائرون العلمين التونسي والجزائري في كل أنحاء العالم.